السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نبدأ بالنقاط المهمة التي تتعلق ببرنامج اليوم. هناك تساؤل مهم يطرح بشكل كبير من طرف المهاجرين المقيمين بأمريكا عن من هم أفراد العائلة التي ممكن أن نقوم بلم شملهم إلى الولايات المتحدة. بالطبع هؤلاء المهاجرون منهم العازب، منهم المتزوج، منهم الذي هو متزوج لديه أبناء، ومنهم الذين هم إخوة، ومنهم من هم والدين مقيمون بالولايات المتحدة. إذن هؤلاء سوف نجد منهم من لديه الجرين كارد، وسوف نجد من لديه الجرين كارد زائد الجنسية الأمريكية، أي أنه تحصل على الجنسية الأمريكية. ونزيد على نقاط مهمة لازم أن تتوفر في المهاجر المقيم بالولايات المتحدة إذا أراد لم شمل أهله إلى أمريكا. هنا نؤكد على وجوب توفر الشروط الأساسية المتوفرة في هذا الشخص الذي هو مقيم بأمريكا بصفة قانونية، ونسميه بالمهاجر القانوني الذي تحصل على الإقامة الدائمة. ولازم أن تتوفر فيه كذلك أشياء أخرى نسميها بالشروط المهمة كذلك، نزيدها على الجرين كارد والجنسية الأمريكية. إن توفرت هذه الشروط مكتملة مع الأساسيات التي ذكرناها لكم، جرين كارد والجنسية، فهنا ممكن لهذا المهاجر المقيم بأمريكا أن يعمل على معاملة تقديم لم شمل للعائلة بأمريكا. ونؤكد ممكن أن يقوم بتقديم ملف التجمع العائلي، سواء يقدم لوحده على الطلب لدى دوائر الهجرة مبدئيا، أو يقوم مثلا بتكليف محامي هجرة للسهر على الملف، ليس بالمشكل، وهذا مخول له من طرف قانون الهجرة الأمريكي. وبعدما وضحنا لكم الشروط الأساسية التي لازم أن تتوفر في المهاجر المقيم بأمريكا إذا أراد أن يقوم بتقديم معاملة للم شمل عائلته، ننتقل إلى نقاط مهمة تطرح من طرف المهاجر الذي لديه جرين كارد عن من هم أفراد العائلة التي ممكن أن أقوم بالتقديم لهم على لم شملهم لأمريكا. وكذلك هناك تساؤل لمن لديهم الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية عن من هم أفراد العائلة التي ممكن أن نقوم بلم شملهم إلى أمريكا. هذا سوف نوضحه لكم ونجيب عليه بالواضح لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي لا تخلطوا الأوراق بين القانون الموضوع في الحالتين، سواء أنت كمهاجر لديك جرين كارد أو مثلا قد تحصلت على الجنسية الأمريكية. أي أن الجرين كارد تنفرد بأشخاص معنيين نقوم بلم شملهم في حالة أنه متحصلين عليها بدون جنسية أمريكية. وكذلك في حالة أنه تحصلنا على الجنسية الأمريكية، هناك أشخاص معنيين فقط من العائلة ممكن أن نقوم بلم شملهم إلى أمريكا عن طريق الجنسية الأمريكية. إذن بالنسبة لتقديم المعاملة بشكل دقيق ومنتظم للم شمل العائلة إلى الولايات المتحدة، سوف نجد بأن هناك فئات. الفئة الأولى وهي المهاجر الذي لديه الجنسية الأمريكية، والمهاجر الذي قد تحصل على الجنسية الأمريكية. وكذلك نؤكد للتوضيح على أناس هم من صلة القرابة، أي من العائلة. هذه العائلة هي خارج إطار
الدائرة الغير المشمولة للم شملها إلى الولايات المتحدة. بالطبع هذه الفئة تعتبر محسوبة على صلة القرابة والعائلة، إذن يجب الالتفات إلى هذه النقاط التي سوف نوضحها لكم لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم قبل البدء في تقديم يعني لم الشمل لأهلكم. وكذلك هنا نؤكد العائلة سوف نجد فيها أفراد من العائلة مسموح للمهاجر أن يقوم بلم شملها، وهناك أفراد رغم أنهم من العائلة غير مسموح للمهاجر أن يقوم بلم شملها إلى الولايات المتحدة، وسوف نوضح لكم هذا إن شاء الله. أولا نبدأ بالفئة الأولى، وهنا نؤكد على المهاجر الذي لديه الجرين كارت. هنا يحق له أن يقوم بتقديم معاملة للم شمل الزوجة، أو الزوجة تقوم بلم شمل زوجها. نؤكد بالنسبة للمدة قد تصل إلى سنتان، ممكن فوق بقليل على هذه المدة التي ذكرناها لكم والتي تتعلق بلم شمل الأزواج عن طريق الجرين كارت. ننتقل كذلك إلى لم شمل الأبناء أو الأطفال إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق الجرين كارت. يشترط أن نجد الأبناء غير متزوجين، سواء أعمارهم فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة. بالنسبة للأبناء الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة قد تصل المدة إلى 3 سنوات كأقصى حد. أما بالنسبة للأبناء الذين أعمارهم فوق من 21 سنة قد تصل المدة المنتظرة إلى 7 سنوات كأقصى حد، ممكن أقل بقليل على حسب ظروف الملف المقدم لدى دوائر الهجرة، وعلى حسب دراسة ومعالجته لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. لازم أخذ هذه النقاط بعين الاعتبار. إذا نؤكد من جديد، في حالة أن المهاجر لديه الجرين كارت ممكن أن يقوم بلم شمل الزوج، أو الزوج يقوم بلم شمل زوجته. هنا ممكن لم شمل الأبناء سواء فوق من 21 سنة أو أقل من 21 سنة، وضروري أن نجد الأبناء غير متزوجين. هذا هو القانون المشروط والموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والذي يتعلق بالمهاجر الذي لديه الجرين كارت ويريد لم شمل أهله إلى أمريكا. ننتقل إلى نقاط مهمة تطرح من طرف المهاجرين الذين لديهم الجنسية الأمريكية، والسؤال المطروح عن من هم الأفراد الذين ممكن أن نقوم بلم شملهم إلى الولايات المتحدة عن طريق الجنسية. هنا سوف نجيب في حالة أن الزوجة لديها الجنسية ممكن أن تقدم لزوجها، كذلك العكس صحيح. في حالة الزوج لديه الجنسية ممكن أن يقدم لزوجته. المدة قد تصل إلى 2 سنين، ممكن أقل بقليل على حسب ظروف الملف المقدم لدى دوائر الهجرة. ممكن أننا نقدم عن طريق الجنسية الأمريكية للأبناء تحت من 21 سنة غير متزوجين، المدة قد تصل إلى 2 كأقصى حد. ممكن أننا نقدم كذلك للأبناء فوق من 21 سنة غير متزوجين، المدة قد تصل إلى 6 سنوات، ممكن أقل، ممكن فوق بقليل، وهذا بالطبع على حسب ظروف الملف. وننتقل كذلك للأبناء الذين هم أعمارهم تقل عن 18 سنة أو مثلا فوق من 21 سنة، وبالطبع هؤلاء متزوجين. نعم، يخول لنا قانون الهجرة الأمريكي أن نقوم بلم شملهم إلى الولايات المتحدة رغم أنهم متزوجين، ولكن المدة تأخذ مدة طويلة كدراسة ومعالجة لملفات الأبناء الذين أعمارهم
سواء أقل من 18 سنة أو فوق من 18 سنة، أي فوق من 21 سنة. في حالة أنهم متزوجين فالمدة قد تصل كأقصى حد إلى 14 سنة، وهذا عائد إلى ظرف الأبناء الذين هم متزوجون على الذين هم غير متزوجين. الذين هم غير متزوجين بالطبع المدة سوف نجدها أقصر، وقد وضحناها لكم قبل قليل. ممكن كذلك أن نقوم بلم شمل الوالدين. بالنسبة للم شمل الوالدين المدة المنتظرة قد تصل إلى سنتان كأقصى حد. ممكن أن المدة تقل، هذا كذلك على حسب ظروف الملف ومساره لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. كذلك ممكن لم شمل الإخوة أو الأخوات إلى الولايات المتحدة سواء كان ذكرا أو أنثى. هنا ممكن أن نقوم بلم شمل الإخوة، وقانون الهجرة الأمريكي يخول للمهاجر المقيم بأمريكا والحاصل على الجنسية الأمريكية أن يقوم بلم شمل إخوانه شرط أن تتوفر فيه الشروط. بالنسبة للمدة المنتظرة التي تتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة قد تصل إلى 14 سنة. ممكن أن المدة تطول فوق من 14 سنة، ممكن أن المدة قد تصل إلى 14 سنة على حسب ظروف الملف لدى دوائر الهجرة. ننتقل كذلك إلى تساؤل مهم يطرح من طرف الإخوة المهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة عن الفئات أو أفراد العائلة التي لا يمكننا أن نقوم بالتقديم لهم رغم أننا مثلا لدينا الجرين كارد أو مثلا تحصلنا على الجنسية الأمريكية. سأبدأ بسرد أفراد العائلة التي لا يخول لكم قانون الهجرة الأمريكي أن تقوموا بلم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نبدأ أولا بالجد والجدة، الأعمام والعمات، الأخوال والخالات، أبناء العم وأبناء العمات، أبناء الخال وأبناء الخالات. لا يخول لكم قانون الهجرة الأمريكي كذلك لم شمل أبناء الأخ وبنات الأخت، بنات الأخ وأبناء الأخت. هنا ذكرنا لكم المهم بالنسبة لهؤلاء لا يخول لكم قانون الهجرة الأمريكي أن تقوموا بلم شملهم إلى أمريكا رغم أننا سوف نجد لديكم الجرين كارد والجنسية الأمريكية. أي أن كل شخص خارج عن إطار الأشخاص المشمولين بلم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية والذين قمنا بذكرهم لكم قبل قليل، وبالطبع من هم الزوج والزوجة، الأبناء سواء متزوجين أو غير متزوجين، أعمارهم فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، هذا لا يمنع. وكذلك لم شمل الوالدين والإخوة. أما بالنسبة للأفراد الذين هم خارج هؤلاء، يعني الأفراد العائلة الذين ذكرناهم لكم، فهم غير مشمولون يعني بلم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وبالنسبة للمدة التي ذكرناها لكم كمدة منتظرة والموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي، هي المعمول بها لدى دوائر الهجرة كدراسة ومعالجة للملفات بالولايات المتحدة، وهذا يشتغل عليه وهو ساري المفعول على كل الفئات المشمولة بلم الشمل العائلي. ونؤكد المدة المنتظرة هي كتقريب وتأكيد، ولكن إعلام في بعض الأحيان هناك ملفات مقدمة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة ممكن أنها تأخذ مدة قد تزيد في الوقت والأشهر، ممكن لسنوات على حسب ظروف الملف ودراسته لدى دوائر الهجرة. وبالطبع هنا لازم أن نؤكد، لازم أن نجد الملف مكتمل تتوفر فيه الشروط مكتملة، نجد جميع الأساسيات المفروضة أو المشروطة للتقديم على لم شمل الأهل إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع لازم أن نتأكد ولازم أن نأخذ بعين الاعتبار بأنه أسباب تأخر المعاملة لدى دوائر الهجرة هي
تعود لبعض الأخطاء أو أن هناك شروط أو مؤهلات غير مكتملة في الملف هي التي ممكن أنها تسبب تأخير المعاملة، وهي التي تسبب عراقيل إلى غير ذلك. ونؤكد كذلك ممكن أن تقدموا لوحدكم على الملف، ممكن أنكم تقدموا عن طريق محامي هجرة إلى الولايات المتحدة، هذا لكي تتم إجراءاتكم بخير وسلام بدون مشكل. للخلاصة، قبل تقديم ملفاتكم لدى دوائر الهجرة للم شمل الأهل إلى الولايات المتحدة لازم أن تنظروا إلى كل صغيرة وكبيرة تتوفروا عليها. بالطبع وضحنا لكم لازم أن تتوفروا على الجرين كارد، أو مثلا لديكم جرين كارد مع الجنسية الأمريكية، هنا ممكن التقديم على لم الشمل. وضحنا لكم الأفراد الأسرة الذين هم مشمولون ونسطر عليها الأزواج، الأبناء، الوالدين، الإخوة. وكذلك وضحنا لكم الأفراد الذين هم غير مشمولون للم الشمل إلى الولايات المتحدة، ووضحنا لكم المدة. في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، واعلموا بأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا في القناة، وعيد مبارك سعيد عليكم مسبقا، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.